تلاجة توشيبا العربي، 14 قدم، لون ابيض ميتاليك. حالتها ممتازة جدا جدا، هي مازالت في الضمان، لكن ورقة الضمان معلهاش، عليها ضمان سيريال. زي ما انتوا شايفين ادي الديب فريزر بتاعها او الفريزر بتاعها كويس جدا، يعني حجمه معقول. التلاجة من جوه الله اكبر، يعني ما فيهاش خدش، ما فيهاش خربوش، كمان نازلة من مكان محترم ونضيف قوي. التلاجة والله لا اتغسلت ولا اتعمل فيها اي حاجة، زي ما انتوا شايفين كده حالتها فوق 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 الممتازة جدا. يعني يعتبر كسر الزيرو. انا طبعا مش عايز اقول كسر الزيرو، لا بس هي يعتبر كسر الزيرو. هي في حكم الجديدة تماما تماما، سعرها كويس جدا جدا جدا.